السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناة وايت ايمان. نتمنى يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله كما كتشوفوا في الفيديو غنقدم لكم واحد العلاج ديال هاد السعال، ديال هاد النزلات ديال البرد وهاد الكحه هادي. كنت هاد الايامات هذا تصابيت بهاد النزله ديال البرد، وجربت هاد العلاج هذا وبغيت نشاركها معكم باش تستافدوا منها ان شاء الله. فهاد الحبوب كما كتشوفوها نتوما ديال حب رشاد. هاد الحبوب هذه غنية بالفيتامينات والمعادن وحمض الفوليك، وعلاج فعال للسعال والكحة. آه نعطيكم بعض الفوائد ديالو باش تستافدوا منها. فهو كينظم مستوى السكر في الدم، كيساعد على السيطرة على أمراض السكري، كيساهم في تنظيم الدورة الشهرية، كيساعد على إيصال الحليب إلى الأم المرضعة، كما كيعالج فقدان الشهية ومشكلة النحافة المفرطة، كيخفض اضطراب الجهاز الهضمي والامعاء، وكيحسن من وظيفه الجهاز التناسلي، وكيعالج بعض الامراض الجلديه والالتهابات. تابعوا معايا الفيديو، ما تنساوش ابوني واشتراك في القناه يلا كيشاهد او الفيديو لاول مره. كتحتاج واحد الكميه من هاد حب رشاد، تقريبا 2 معالق كبار. بعد ما تكونوا وجدتوه ونقيتوه، راه هو الحبيبات ديالو صغيورين، ضروري خاصكم تنقيوه. غادي تحتاج واحد ملعقه كبيره ديال الزنجبيل او سكينجبير، وكاس ديال الحليب. ترى هذا العلاج هذا افيكاس، انا جربته شخصيا، عرفتي عذباتني الكحبه هاد الايامات هادي. ملي جربته قلت نشاركه معكم وبارطاجي معكم، حيت في هاد الايامات هذا كاين هاد النزلات ديال البرد معذبين الناس بالكحبه. غناخدو كاسرونه وغندير فيها هاد الكميه ديال او 2 معالق ديال هاد حب رشاد، وغندير فيه تقريبا نص كاس ديال الماء كما كتشوفوا، وغادي نديرو فوق النار. غادي نحرك شويه وغادي نخليه حتى يغلى. ما غاديش تجهدوا عليه العافيه، غتخليوه عافيه مهيله باش ما يتحرقش لكم، حيت ما درتوش الماء بزاف. صافي غادي نخلط مزيان وغادي نخليه حتى يبدا يغلى. راه كيشرب داك الماء، كتنفخوا دوك الحبيبات ديالو، وغادي نزيد عليه هاد كاس ديال الحليب وغنخلط مزيان، وغنخلي هاد الحليب هذا حتى تطلع فيه هاد الفيضه ديالو ويفيض، يعني حتى يبان ليا بدا كيفيض او بدا كيغلى. وغنحرك مزيان باش ما يلصقش ليا هاد حب رشاد في القاع ديال الكاسرونه. صافي من بعد ما غلا حيدتهم فوق النار، غلا فيه هاد الحليب، حيدتهم فوق النار، وغنزيد عليه ملعقه كبيره ديال الزنجبيل او سكينجبير. هاد السكينجبير حتى هو راه كيسخن هاد القرجوطه ديالنا وهاد الصدر ديالنا اللي غادي اللي كيكونوا شاربين البرد، وكيساعد على الحلق ديالنا باش يسخن وباش يترطب وما تبقاش هاد الكحه. صافي دابا حاليا غادي يولي جاهز لهذا الاستهلاك. كما كتشوفوا كيجي بحال الشكل ديال شوربه او شوربه ديال حب رشاد. صافي حاليا دابا ملي غادي تحضروه غادي تخليوه حتى تبغيو تنعسوا وغادي تشربوه. يستحسن حتى تخشاو في المانطه ديالكم وتشربوه. فكونوا على يقين باللي اللي عنده شي مشكل ديال الكحه غيحيدو. غير هو نوصيكم ما تكثروش منه بزاف، حيت الحاجه اللي كتكون سخونه كتسخن، الا كثرتي منها بزاف راه كضر الكبده ديالنا. هذا هو الفيديو ديال اليوم، بغيت نبارطاجيه معكم باش تستافدوا من هاد حب رشاد. نتمنى تشاركوه في مواقع التواصل الاجتماعي مع الاصدقاء ديالكم وتبارطاجيوه. خليت لكم الراحه، الى فيديو اخر ان شاء الله. ما تنساوش لايك ابوني في القناه يلا كيشاهد القناه لاول مره. السلام عليكم.